السلام عليكم، j'espère راكم bien ان شاء الله. صحة فطوركم وصحة رمضانكم. غيبت عليكم بزاف، الله غالب، ظروف خدمة. En plus de ça انا ماشي يوتيوبر خاوتي، c'est-à-dire انا من ندير لك فيديو نجي باش نفيدك direct، نجي باش نورك بالمعلومة، ماشي يوتيوبر همي الوحيد les vues ولا les j'aime ولا شيعة ولا حاجة، لا. L'essentiel، الفيديو تاع اليوم يخص كوريا الجنوبية خاوتي. La Corée du Sud هي فيزا سهلة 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 بزاف par rapport les visas Schengen. سما هاد la vidéo الناس اللي باغية تهاجر، دفعت les visas Schengen بزاف، كندا، امريكان، وما صدقتلهاش، جيتك ب la Corée du Sud. Système واحد كيف الترك خاوتي، c'est-à-dire توصل اليوم تخدم غدوه، تخدم 4 jours تخلص الشهر تاع كرا. ولا هي خدمة الترك فاش في les salaires خاوتي. Les salaires في la Corée du Sud يبدو من 1600 دولار وطلع par mois. Eh oui، 1600 دولار وطلع par mois. كاين بزاف ناس يقول لك اودي 1600 دولار وما تقدكش ومعيشه غالية. لا خويا، عندك الكرا 200 دولار par mois، وعندك الماكلة تاعك، c'est-à-dire الاكل، الشرب والمواصلات، عندك و le divertissement، تسلية هكا عفسه، خرجه entre amis، ولا عندك هاد الشيء 300 دولار. سما تقيس 1000 دولار في صندوق الاحتياط خاطر كي توصل تروح دير اللجوء تاعك ما يقبلوش اللجوء هما شوالا بين la date اللي درت فيها اللجوء و la date اللي ردوا لك فيها اللجوء تاعك باللي مرفوض، غادي يرفضوك officiel. Ça prend 4، ça prend 4، سما 4 سنين باش يجاوبوك على اللجوء اللي درته. في هذيك 4، 1000 اورو مدسوسه على جهة في الشهر، راك ديري fortune، d'accord. La Corée du Sud مليحة بزاف خوتي، وانا ربي شاهد عليا، يعرفوني بزاف les abonnés تاعي، ما تبع les youtubeurs، ما نعاود لكم الهضرة ما والو. انا les abonnés تاعي vrai، بلا بكم نتوما انا ما نكونش. نعطيكم la vérité ونعطيكم و toujours toujours نعطيكم النصيحه، و toujours انا قادر ندير لك فيديو direct: السلام عليكم، اللي خصها فيزا Corée du Sud يجي مرحبا. شو ولا لا، انا نبغي نورك صاحبي بالمعلومه خوتي. ماكش باغي تروح تديها ثقافه، تديها ثقافة في راسك، d'accord. نعاودو نقولوا الموضوع تاعنا، فيزا تاع la Corée du Sud هي كيما les visas Schengen، d'accord. في ال dossier le même dossier، شاولا فيها نسبه قبول مرتفعة بزاف، 85%، 90% تدي le visa تاعك. كاين بزاف ناس غادي يجوا يقولوا لي ودي la Corée du Sud يردوك بالمطار وكاع. نجاوبكم على هذا السؤال في la fin تاع الفيديو خاوتي. نحكوا على le dossier الاولى و les frais de visa. Les frais de visa تخلص 560 الف في l'ambassade، d'accord. Le dossier عندك pour les salariés 3 fiches de paie، attestation de travail، affiliation CNAS، compte euro، compte dinar. Les commerçants عندك le registre commerce، عندك la CASNOS، le C20، عندك l'extrait de rôle و certificat d'existence، casier judiciaire، compte euro و ال compte dinar خاوتي. دروك نحكوا على اللي قال لك يردوك من المطار خاوتي. روح la Malaisie، من la Malaisie ريح 3 jours، عاود شري billet d'avion وروح la Corée du Sud. ما يحبسوك، ما يسقسوك، ما يهضروا معاك، ما والو. خاطر الطيارة جاية من la Malaisie خاوتي. الا سقساوك قال بلي انا كنت في la Malaisie و la Corée du Sud قريبه ليا، قلت au lieu لا نعاود نولي نضرب deux en un، سما زوج عصافير بحجره واحدة. قال انا بغيت نشوف la Corée du Sud، نعاود نولي لبلادي خوتي. Donc هذه هي خوتي. كان معكم الياس ترافل، واتساب تاعي ها هذا خوتي. اللي خصها فيزا تاع la Corée du Sud، فيزا شنغن ولا فيزا بريزيل، مكسيك، ولا contactez-ni par واتساب خوتي. وصحة سحوركم وتعيدوا بالصحة والهنا ان شاء الله. وهذا حقكم les hommes، وما تنساش باش تدعمونا ب j'aime و commentaire باش الفيديو طلع، يستفادوا بزاف ناس، وتزيدوا t'encouragez وني باش نزيد نمد لكم plus. السلام عليكم.